It's really nice. Yeah. يا اخوان، السلام عليكم. انا ماشي بالصدفه في الشارع، لقيت شباب واقفين مع منو؟ وهم واقفين، ده شيء طبيعي وعادي جدا، ما فيه مشكله، لكن الوقفه واقفين مع منو؟ واقفين مع واحده ايطاليانو اسمها كاميلا. كاميلا. وكاميلا دي يا اخوان، انا لما جيت وسلمت عليها لقيتها بتعرف تتكلم عربي سوداني زي ما الكتاب قاعد يقول. المشكله انها هي بتتكلم عربي، لكن العربي بتاعها بس سوداني، يعني لو اتكلمت مع اي لهجه تانية بيبقى الموضوع صعب، ما بتعرف تتكلم باللهجات التانية العربية، لكن هي العربي بتاعها سوداني، بس سوداني زي ما الكتاب قاعد يقول. لكن الحاجة الكويسة بتتكلم عربي سوداني عشان كانت مع الشباب في كالي، والجنقو بتاعين كالي كلهم قاعدين يعرفوها، وهي سعدي حاليا في UK، برضو الشباب بيعرفوها. وهي تعالي يا كاميلا، تعالي تعالي، لانه هنا الصوره اوضح افضل. هي خجلانه شويه. السلام عليكم. فما ما عارف هي قاعده تخجل من شنو، لكن اول حاجه سلم على الناس. شنو الجديد عمره ما قام. ده الجديد عمره ما غاب. انا قلت لك سلم على الناس، تقول لي الجديد قال لك شنو؟ عمره. السلام عليكم شباب، كيف حالك؟ ان شاء الله كويسين. قبل اي حاجه. هي حاجة، شنو هي حاجة؟ دقيقه قبل ما تقولي حاجه. هاي. عايزه تقولي شنو لجنقو كالي، السودانيين اللي في كالي؟ اوه والله الشباب ان شاء الله كله فاجأة، والله ان شاء الله حب كثير. ان شاء الله كله يفجر. ان شاء الله كله يا فاجأة. سلام. والله، يا اخي، والله. الحاجات السودانيه اللي انت عارفاها شنو؟ ده حاجات السودانية. ايوه. و يعني الكلمات السودانيه. كلمات الساكت السودانية. ايوه. وزقزق. زقزاق. وزقزاق ويا تاني. اوه انسي كجولة ولا لا، نسيت كله نسيت. مبارك مبارك، مكرة ولا ما مكرة؟ لا، مبارك ما سور. سؤال ما سؤال بس. مبارك لا، ما معصورة. كان. انا كنت داير اسال، داير اقول لا. معصورة. دقيقه. ما كان. مبارك معصورة كامل. ما كان. اسمع يا كاميلا، الماسوره منو؟ اكبر ماسوره لاقاك منو؟ حق منو شنو؟ اكبر ماسوره. معصورة منو؟ ماسورة منو بالانجليزي؟ مبارك. لا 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 لا. لا، ما ماسورة هناك، ما ماسورة في كالي هناك. منو؟ لا. معصورة؟ في كالي لقيتي منو عباس. وطلع ماسوره؟ عباس ماسورة في كالي فكر. كده هذا. طيب، والجنقو اللي في كالي؟ يا jungle في كالي. ايوه. قال لك في jungle في كالي. وشباب، نشوفك بعدين انا جيت كالي مرة تاني، والله ان شاء الله، ان شاء الله في الصيف كله فاجة، خلاص مشكلة في كالي، لكن بس ما شباب خلاص الصيف صعب. جاء. الصيف جاي، يعني الصيف هاي. الثاني اتو صيف ثاني. شكلها صيف الصيف تاني. الجاي. لا، صيف الجاي، صيف الهسي. الصيف الهسي صيف حاليا. الدا، صيف الدا. كاميلا، نحن عشان بس نحن على الواقف كده لاقيناك سريع في الشارع، لكن ان شاء الله نقعد معاك تاني بعد الفيديو ده ونعمل فيديو طويل، وتعالي قريب هنا. أنا. تعالي قريب عشان نقعد نتونس اكثر ونتكلم باللهجه السودانيه، لانه انت ما بتعرفي تتكلمي، بتعرفي تتكلمي لهجه غير اللهجه السودانيه؟ لا لا استطيع. عربي سوداني بس. بس. لو يتكلم معك واحد تاني من دوله تانية بتعرفي تتكلمي؟ من دولة تاني لا أعرف. ماسورة 200 كله. أنا أتكلم مع شعبين سوري من ثاني دولة، ولا لا أفهم، ما في شيء نهائي، عربي نهائي. سوداني بس. بس. انتهى الكلام. أي. يلا خلاص، قولي لهم حاجه قبل ما نقفل. أي. قولي اي حاجه. قولي قولي كلام، يعني اتكلمي يا كاميلا وقولي. اتكلم شنو؟ انت دار تقولي شنو؟ احنا ما خلاص حنقفل الفيديو. قول للشباب يا معلش. قلبي مقتول بالهواء محمود عبد العزيز. يا سلام يا أخ. يا سلام، سمعوك الجان. فقط يا سلام وعيون يا بتقتل قتل. يا سلام. دي السودنة يا اخواننا وتعربت خلاص بعد كده. مع السلامة.